هذا سعر الطبق 3500 دينار، صحيح؟ نعم، 3.5. طبق الخلاني اسمه، يتكون من هاي فلافل. كم قطعة؟ 19 فلفوله، لان ما يصير 20 هو كم قطعة؟ 19. 19. وثلاث صمونات وياه حمص بطحينه وعنبه وصاص. سلطة. ايه، كل شيء وياه، حتى روح وياه للبيت اكل السمسح. شو سوى؟ دليل دلال الزبون وعلي. اها، شوف قاعد ارسمه، انا قاعد ارسمه بس بابا. اها، نرجع هنا، نرجع. شوف شوف شوف، خلينا صاص وعنبر، خلينا بعلبه غير علبه، وخلينا طماطم. بدك من حط لي اياها، ناخذ لها صورة. okay، راح يكمل الطبق.